Og så på vej om, og så kigger vi sådan ind ad vinduet, og så sådan, han har slået bilerne ned ved de patienter, så de er sådan her, så man kan stadig godt se igennem. Så står vi begge to og kigger sådan på lang afstand, og så går vi helt op til roden, og så er der bare væk. سلام، صح خونا مالك، هادي ماشي les annonceurs ولا les annonceurs، non، enfin راهي كوبنهاغ دنمارك. J'ai profité اليوم، هبطت لهنا لدنمارك، j'avais une affaire نقضيها. Bon، راني حواس شويه، عندي بزاف ما درتش، ça fait 2 mois et demi. La vie normale، bon، الناس هاي تمشي، سميشة، il fait beau. الناس هاك تعرف هنا زهوانية كيما امستردام. Voilà، صح فطورك تانيت، نشوفوك العشية مع زهير، non؟ نستفادوا من l'expérience تاعكم. حنا غير تاع حومة. عسلامة سيدي ياس، عسلامة سيدي ياس، عسلامة وليد عمي احمد ال coiffeur. Eh oui، الله يرحمه. كي نشوفوك نتفكروا باباك الله يرحمه، نحبوه حنا في الحومه تاعنا، وحنا كنا صغار نحبو spécialement نروحو نحفو عنده على جال le cheval هذاك spécialement ليه. Bon، راني في كوبنهاغن هنا ندور. Bon، في الدنمارك وين تربيت وكبرت فيها. Bon، هما مانيش ساكن فيها، mais نجي هنا نخدم ونطلع للدار. قلت tiens، voilà، je vais faire un tour. عندي le 6 مارس ما جيتش لل centre-ville. Eh ben tiens، voilà، je profite اليوم نشوف شويه l'atmosphère تاع كوبنهاغ كيف راهي. Bien sûr نعرفها assez bien، mais توحشنا هذيك. السلام عليكم سي فضيل، السلامة خونا زهير، السلامة زهير. Profit يت حبط la ville هنا لكوبنهاغ الدنمارك. زيد ن expliquer لك ليك باش ما سمعتش، parce que ما تقدرش تعرف وشنو هادي، est-ce que مالمو ولا كوبنهاغ. Les gens sont à table، فرحانين، راهم يفطروا. Bon، هما يدبروا راسهم، حنا رانا صايمين الحمد لله. Les gens هنا sympas، ماشي ناس ملاح، عاقلين يعني، فهمت، عاقلين، كل واحد حكم روحه، chacun pour soi، وهذا اللي نحوسو حنا عليه، هذا واش محتاجين. خونا زهير، شوف كيفاش منظمين، ناس قاعده شويه بعاد على بعضها بعض، ماشي لاصقين، mais. ربي يحفظك خونا زهير، صحيت صحيت. Voilà voilà، هنا يبيعوا les crêpes، وهناك تعرف ال sausages تاعهم. هذه مليحه في القبه خونا زهير، لو كان نجيبوها نحطوها قدام la mairie ولا في سطا تاع القبه، ça marche bien. ها c'est typique danois. Tu vois, c'est typique danois, voilà. Try Danish hot dog. احنا نديرو فيها المرقاز bien sûr. الله يسلمك، الله يسلمك خونا زهير. السلامة فضيل، سلم لي على عمر وعلى اخوك محمد. Pas vraiment، parce que البلاد كانت مغلوقه déjà، راهي مغلوقه déjà، مازالها مغلوقه. Au fait صباح كي جيت داخل y avait des flics في la PAF، خرجونا من ال train، عاودنا دخلنا de l'autre côté. Bon، quand on est danois y a pas de problème، نقدروا ندخلوا، mais quand un étranger ما يخليوهش ولا يبوزيو له les questions. Bon، قلت له لا نقدر نجيب البوليس صباح، قلت له لا نقدر نجيب مرتي معايا، algérienne، عندها الجنسيه الجزائريه وعندها résidence في la Suède. قال لي وعلاه؟ قلت له juste باش ندور في الحوانت. قال لي non، ما تقدرش. قال لي وتما ما كانش؟ قلت له اللقيه. بدا يضحك. قلت له اللقيه بلاد صغيره، تخنقنا تخنقنا. بدا يضحك. Enfin يعني ما فاتحين la ville، فتحوا les restaurants، les crèches، les écoles. Je pense championnat راح تبدا كيما الالمان. C'est juste. C'est juste les frontières اللي مازال ما فتحوهمش à part تاع l'Allemagne. Non, ils ont, non, فتحوا les frontières. فتحوا les frontières. واشنو entre la Suède et le Danemark, c'est des cousins malentendus كيما حنا والمغاربه. Donc يا اللي ما حبيتوش تغلقوا البلاد وكذا, eh ben ما حبوش يفتحوا لهم les frontières, soi-disant شغل خافوا من la maladie تاعهم ولا مش عارف. Même le train اللي جيت فيه دخل la gare حطنا بعيد ما حبش يدخل خافوا منه يعني les trains الاخرين. ضحكت. Eh ben voilà, هذه هي la piétonnière تاع الدنمارك كوبنهاغ. مانيش عارف فيكم اللي جا هنا كاين اللي ما جاش. ايه على السلامة كمال صح فطورك خويا كمال. Mon souhait والله من قلبي نهضرها, mon souhait de te voir un de ces jours معايا هنا ان شاء الله نحوس بيك بزاف الكوانات. Voilà استنى تشوف نروح للقليله باش نقدر نقرا. هاد الطريق فيها la bibliothèque, synagogue لهيه. هادي c'est la tour Eiffel تاعهم. Voyez comment elle est longue. Voilà, c'est touristique تطلع à pied حتى الفوق. دير معايا une affaire, bien sûr لازم تستفاد معايا ما كاش هاد الخساره ولا. يعني جاوبتك خونا الياس كانوا مقيوسين بالفيروس دوك خلاص ما يتبعوا les statistiques. La preuve البارح فتحوا المساجد صلاوا الناس فيها وكذا même البارح. احنا يرحم والديك خونا الياس. الياس نعرفوك ملي كنا دراري نصوتيو في السور نشوفوك ستاد القبه. Bon كيما قلت لك on avait une école في الحومه تم كيما دري l'Ermitage دريت حسين دركا. Eh ben خوك نشفالو كان يقرا معنا, il était plus âgé عليا, mais je me souviens وليد عمي احمد كان يقرا معنا. هذه ما قدرتش تروح لي من la mémoire. C'était en 66 7 8 هكذاك كنا صغار. وحنا ساكنين في la traverse تما طلعت على les Annassers ruisseau كيما دريت حسين. Voilà وعمي احمد باباك, eh ben je me souviens تقول الماني. Voilà هاي la reine تاعنا. Voilà la reine تاعنا ناس ملاح. Voilà, ça c'est rentrant. Voilà, j'ai envie de lancer une vidéo هكذا نوريكم كوبنهاغ كيفاش موسيه. Enfin دخلت de l'autre côté, c'est pas le côté اللي شباب بزاف, mais à la rigueur c'est une piétonnière qu'elle est perpendiculaire مع الاخرى. Voilà حتى نوصل تحتها vous allez voir, mais شابه بزاف كوبنهاغ ديفلوباوها ها ديفلوباوها un point وين ولات شغل امستردام. Voilà فيها les théâtres فيها كلش يعني une ville culturelle, voilà ثقافه. Eh ben, vous partagez avec moi de la promenade. Hein? براكني النيس تاعكم je pense elle est mieux qu'ici. عندكم البحر عندكم البحر le charme تاعكم عندكم البحر. حنا هنايا عندنا البحر mais بارد ماشي كيما نيس. ما نعرفهاش انايا mais je pense que mieux qu'ici. هنا c'est autre chose. هنا c'est bon, y a des travaux, hein, tu sais البلاد هذه tout le temps يرونوفيو فيها ما يخليوهاش تريبه. Ils abandonnent pas ما ابوندونيوش les monuments تاعهم ou bien les anciens bâtiments ولا c'est des gens qui ont acheté des bâtiments, ils investissent. Ils attendaient pas les Norvégiens يجيو يبنيو لهم ولا c'est eux-mêmes qui font ça. Voilà, les Danois كي يحبوا يديروا طوايش يعيطوا هكذايا. Voilà. Oui. Mais عاقلين عاقلين يعني انا نعرفهم assez bien. C'est des gens calmes, tranquilles, chacun pour soi. Et ونوليو حنا les Algériens واش نحبوا؟ نحبوا كل واحد يهتم بروحه يعني ما يبقاش يديرونجي في واحد اخرين ولا. واذا كان يقدر يمد un coup de main لجارو ولا صاحبه ولا وليد حومته, c'est gentil, mais sinon il vaut mieux, voilà. Ça, c'est Assise. Voilà, c'est un magasin du sport et très beau, voilà, mais c'est cher. Comme je suis spécialiste في les magasins, نحب نجوز عليهم ونشوفهم. Voilà. Eh ben, on va passer sur la place où en face le Parlement. تحتها. Ça, c'est une rue qu'elle s'appelle Købmagergade. Je la connais si bien. Depuis 35 ans, bien sûr. Ou bien 36 ans. C'est une ancienne poste. Voilà, la poste, elle est devenue des magasins à l'intérieur. الناس تدخل تقضي هنايا. On a une belle ruelle هنايا وين كان كاينه قهوه يزقيو لها سوماسكو اللي يعرف كوبنهاغ يعرفها. Voilà. زمان كنا نجيو نريحو فيها كنا صغار. Voilà. Ouais, les ruelles تاع كوبنهاغ, c'est pratiquement, c'est comme Amsterdam. Voilà. Oui, كمال خويا. Så er den lidt mindre værre, eller sådan. Forstår du, hvad jeg mener? والله صح. Les sauterelles هادو هما اللي ما عرفناش منين جاو باليابس بالخضر. عندك الحق صح والله العظيم والله ما غلط. Des sauterelles, exactement. Tu as bien choisi le mot. Eh oui. صح فوزي اه فوزي فوزي ville de roses فوزي خونا الياس بوجقجي فوزي فوزي عمو عمي رابح مول القهوه خو باباه, c'est la famille زاتوت. Voilà. هاوليك هنا هاو يهدر. Il vit à Toulouse, كان في l'Espagne. Il connaît si bien Copenhague. Il est venu plusieurs fois, il a vécu هنا, je pense, 2 ans ou bien une année et demie معنا. يعرف مليح الدنمارك. Eh ben ويعرف باباك. دوك نقول له آه فوزي تشفالو عمي احمد بوجقجي مول ال coiffeur اللي كان جار عمك اللي كان عنده ال cheval حمر والكرسي في الله كي ندخلوا على la gauche كان معاه حمد الاخر اللي كان يعاونوه. Tu te souviens? هاوليك وليدو معانا مازالو malgré هو مسكين مات الله يرحمه, mais خلى toujours عائلة محترمة عائلة من بكري محترمة. De toute façon حنا نعرفوهم ملي كنا دراري. هاو ال voisin تاع عمك. هادي c'est un magasin luxe كيما لافايت. Voilà, y a un changement. عندي بزاف ما جيتش هنا. Je descends هنا كي نجوز بالطاكسي ولا نخدم ولا sinon j'ai pas le temps باش ندور ولا. Y a des belles choses, y a des belles choses هنايا, tu vois, y a des belles choses, porcelaine royale danois. Voilà. Oui, c'est beau. Ouais. Oui, فهمتك خونا كمال. اه خونا كمال يسلم عليك فوزي. كم فوزي يسلم عليك كمال. اسمح لي يعني ما نقرا ونمشي. Voilà. هادي c'est Illum. Voilà, c'est des marques. Voilà, tu vois, Salvatore Vergani, Salvatore Ferragamo, Valentino, Valentino, tu vois. Et voilà. السلام خونا كمال بن عمر بن عامر بن عامر أسلمة. Voilà. مقابلتني le parlement, le danois, parlement danish, oh, le parlement danois, le palais ها Christians اسمه كريستيانسبورغ. هذه هي الحكومة تاعهم تما هاي لك روحي. Et la place هنايا, c'est le centre تاع la piétonnière. À droite, on passe directement sur la grande place à Copenhague et à gauche, on descend vers le port. Voilà. هذه Louis Vuitton. Voilà. Voilà. Et les gens sont en face du soleil. ياك تشوف قاعدين tranquilles، واحد ما يديرونجيهم. كيما يقولوا كي تشبع الكرش تقول راس غني. يكونوا مهنيين كلش يجي. كي ما تكونش مهني تصمط لك القعدة حتى وتكون في طوكيو كاع. صحة محفوظ، محفوظ يا القط، يا القط، هاني في الحومة تاعك. ها محفوظ هذايا Europe اسطنبولي ولا مش اسطنبولي. هذا محفوظ من سالومبي، كان عايش معنا هنا زمان، ضرب des années هنا معنا، ومن بعد راح les îles Féroé. Les îles Féroé فوق النرويج جايه، c'est des îles تابعين للدنمارك وتحت l'Islande. Donc درك راهو في ليون، جنيف. هاك تشوف راهو en direct معنا. صاري صحة بن عامر. Tu ne t'embêtes pas. آه لا، عندي goûter bien sûr خو. ماشي درك انا عندي بزاف ما جيتش هنا على جال هاد الكورونا، راني ندور، mais au fait كي كل يوم كل يوم من بعد تولي كي المهبول ماشي وحدك كاره. هنا les Algériens ما كانش بزاف، on peut pas se croiser tout le temps, pas comme avant. اللي ماتوا ماتوا، اللي قعدوا قعدوا، وحنا راك شو هنا كي تفوت les 60 ans ça veut dire نبريباريو روحتينا باش نكيتيو ولا ماناش عارفين وين نروح، مكتوب كذا. Tu t'embêtes bien sûr كي تكون وحدك وحدك. حنا ماشي مخلوقين وحدنا، surtout حنا ب la mentalité تاع les Algériens، on est fait pour être en groupe. بصح واش تحب، وين راح نصيبهم انا تاوعنا؟ ما كاشهم. مع رمضان y a personne de toute façon، في الفطار وما تصيبهمش. إيه. ضحكتني فوزي. Hvordan går det? Det går fint, mange tak. Det går godt. Det går fint. أنا مليح الحمد لله. Oui. جوزنا ايامات ملاح. على هذه c'est une église là، c'est une église كبيرة يعيطوا لها Nikolaikirke. Oui، مازال بركة الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، pourquoi pas. الحمد لله. Voilà، هذه شغل لافايات، هذه îlot معروفة هنا في الدنمارك. كان حاكم هذاك المصري تاع لندر، donc مثلا مانيش عارف. ف هاد la piétonnière مليحة surtout في الصيف هكذا مع الليل وعلى 7 وكذا، يعني الناس زهوانيين، اللي راهو يدير clown clown، واللي راهو يلعب الجيتار يلعب، واللي ماشي ماشي، يعني une paix, une tranquillité, voilà. مانيش نجي بزاف هنا كيما زمان. كاين حياة واحدة أخرى، mais و surtout في رمضان ما نجيش هنا، je préfère نقعد في الدار ولا. Mais هادي درتها plaisir لحبابي باش يشوفوا le centre-ville تاع كوبنهاغ كيفاش موسي. Sinon la ville نعرفها assez bien، j'ai pas besoin باش نزيد نشوفها في la caméra ولا. Voilà. كيفاش فوزي، واش راك خويا؟ لاباس؟ فوزي توحشناه، القعدة معاه ما تشبعش. فوزي حلو كي تقعد معاه، يا يضحكك ما يزعفكش، بصح يضحكك. القصرة معاه وكذا هذه تاع يزعفك من المحال. Donc الناس تحبو parce que زهواني وكصايري وضحيكي ويعرف وقتاش يفريني، يعرف وقتاش يديماري. توحشنا الحومه يا خو، واش تحب، وتوحشناها بكم. ماشي يعني هما الحيوط مازالهم هما هما، الطرق طلعة تاع الحومه في رويسو قبه ولا مازالها هي هي. Donc on a besoin de rencontrer الحباب، les bons amis, voilà. Voilà. Enfin, normalement, ماشي هذه اللي نوريها لكم، c'est la piétonnière. Elle ressemble à toutes les piétonnières. Mais c'est juste تحت occasion إلا تفكرت قلت tiens voilà. مادام راني هنا, je profite faire passer aux gens la vie تاع كوبنهاغ كيفاش موسع. هادي c'est le magasin du Nord, voilà, c'est فوزي نظن تعرفها وين ما فين نشري شويه حوايج وكذا. عندنا Tommy Hilfiger هنايا على gauche. هاي الدعوة encombrement. اللي يحب يروح كندا ولا هاي l'ambassade هنايا. كنا جدد هنايا à l'époque زعما نجيو هنا ندومونديو l'immigration لكندا وكذا وما بالوش كاع بجدنا كاع وحنا les rêves, on avait 25 ans, 24 ans. على كوبنهاغ tranquille يعني ماشي ville فيها الهول. تشوف كل واحد وحده ماشي ما ماشي قراب لبعضنا بعض. C'est pour ça المرض يحبس. لو رانا لاصقين في بعضنا بعض كاين le risque, mais on est séparés même في ال train. Donc كنت في ال train كنت قاعد دايرين وين نقعدوا ما تقدرش تقعد في بلاصه وما دايرين لك رجلين les plaques تاع رجلين تحتها. Voilà. عادل فوزي نظن تعرف الطريق تحبطك قباله directement ال port تحتها ها تشفى Tiger Long. كاين واحد برك اللي يبيع السوايع يبيع السوايع هما الغاليين في le monde. Bon خلينا من Cartier Omega هذه ما هضرناش عليها. هاي راك وراي, c'est la montre la plus chère في le monde. Elle peut coûter 1 million, 2 millions, 3 millions d'euros. رايحين تكذبوني بصح elle existe. Voilà. Patek Philippe, c'est un juif polonais qui a vécu en Suisse. Et ben, انا ماشي انا اللي قلتها قالها لي واحد اليهودي كنت نشوف الفيترينا هو اللي m'a expliqué. Voilà, c'est la marque la plus chère في le monde. Voilà. Ouais. هذه ساعة possible دير 1 million de couronnes ولا 1 million d'euros, oui, ben, voilà, 400 500 000 euros, voilà. هذه اه يا خونا كمال آه درك واش حاب نقول لك آه. هذا les chocolats يا خويا كمال واش حابني نقول لك la poussière وهذه آه ما زالت الجزائر en chantier. واش تحب آه نهار تكمل بالك تروح هذيك la poussière ولا. Bon, y a des magasins مازال مغلوقين هنا ماشي كاع راهم مفتوحين. هاو Guinness مغلوق Guinness مغلوق باي Guinness وراه مغلوق هنا آه. آه. هذا تان تبيع Patek Philippe هذا تان تبيع spécialiste تاع Patek Philippe اه هاك تشوف آه. وحده كاينه exemple واحده ما كانش زوج مثلا كاينه هذه ما كانش زوج كاينه كلهم les prix ما يحبوش يحطوهم parce que c'est choquant. السلام عليكم ماميو سند السلام عليكم على السلامة عبد الغني شرقي مرحبا مرحبا خويا عبد الغني شرقي من الوهران ما شاء الله هاك تشوف. Enfin, on laisse tomber parce que هذه ماشي تاعي, façon c'est cher, trop cher. لازم تبيع فيلا باش تشري ساعة واحدة. Ça, c'est pas nous. آه. Voilà. آه. Y a des magasins مغلوقين ولا ماشي كاع كلهم mais la plupart فاتحين. Voilà. آه. آه. هادي c'est la place Royale en danois نعيطوا لها Kongens Nytorv. Y a le métro هنا يطلع قبل l'aéroport, c'est pas loin, c'est juste 10 كيلومتر. هذا هنا c'est la place تاع الطاكسيات dont انا نخدم, j'arrête là tout le temps. Je conduis taxi, نحبس هنايا مع هادو les jaunes. هذا Hôtel d'Angleterre, c'est la place Royale, elle est belle. Je vais normalement ما نروحش ال port بصح والله على وجهكم نروح parce que باش نروح نقضي ونطلع la Suède لازم لي شويه وقت بصح واش عليه والله غير نجوز مادام حبابي راهم يشوفوا منهم كمال اسمع ايه سلامة اسماعيل اسماعيل مارافال هذا خو صاحبي intime معايا هنا في الدنمارك خو حنيفي راك تشوف Hôtel d'Angleterre. Voilà, c'est beau, c'est une placette يقولها la place Royale. Ah, je connais bien Copenhague, les ruelles. Ça fait 24 ans que je conduis taxi, alors normalement j'ai aucun problème. Normalement, je dis هكذا mais قد ما تعلم قليلة. هذه c'est la place Royale, elle était fermée وقيلا 4 ans ولا كانوا les travaux من تحتها وهم داروا station تاع مترو من تحتها راني نمشي فوقها. ترولي d'autres quartiers. Et ça, c'est le théâtre royal. Voilà. La piétonnière دخله هنايا. Voilà. Ce théâtre royal. Ouais. هنايا في هاد la placette, chaque année, les lycéens اللي جابوا الباك يجيو يديروا حفله هنا يبداو يحبسوهم بالكوامان ويبداو يغني وكان هنا جودو نحاوه يدخلوا يعوموا لداخل ما تعب مهابل c'est leur mode de vie. Voilà, هذه l'ambassade تاع فرنسا هنا en face دايرينها هنا في هاد la place. Voilà, c'est Hôtel d'Angleterre. Voilà, هنا une fois مايكل جاكسون رقد هنايا. Je me souviens تاني un collègue دا جورج مايكل منا يحوس به وانا في الزنقه اللي هاتيك رفدت مره ليدي غاغا ديتها لواحد l'hôtel عندنا ما قصرنا. عسلامة خونا نور الدين اي ما نسيتش الله صحة رمضانك ما نسيتش انا ما نسيتش نهار تلاقينا في البيار في القهوة مع مناد. Oh, ça fait plaisir وما قعدوا تصاور قارديناهم الله يعطيك الصحة كاش نهار نشوفوك هنا خونا نور الدين روح زورنا وراهو جمال عبروق يجي هنا souvent مادام عنده دار هنا راهو هنا يجي mais malgré راه في مارسي mais يجي اروح زورنا كاش نهار خونا نور الدين تجي هنا وراني في la Suède ان شاء الله نحوسوا بيك ونفرحوا بكم كيما فرحتوا بيا في البيار eh ben voilà انا نفرح بكم voilà. السلامة خونا زيان السلامة خونا زيان اه يا بابا ديك النهار خرجنا la verdure هاني جبتك انا لل goudron. Voilà, هاني في وسط كوبنهاغ ماشي la Suède هاني في كوبنهاغ في الدنمارك. اليوم كان عندي شغل très important رحت لواحد la compagnie باش نبدا نخدم معاهم. Eh ben, j'ai dit tiens, voilà, je vais profiter نجوز centre-ville ندور شويه كش ما نقضي ومن بعد نحكم ال train ونطلع للدار و la journée جازت كرهت ديما la même routine. على السلامة سلم لي على جمال يعطيك الصحة خونا زيان يعطيك الصحة مرحبا بك حبوك انت انسان طيب حلو. هذه السفارة تاع فرنسا, c'est l'ambassade تاع فرنسا حاكمة حاكمينها vraiment قابضين un coin ou bien un angle très important, ouais. وهذا c'est un musée, Charlottenborg Borg هذا c'est un musée mais les touristes ما كانش, c'est fermé. الدنمارك مغلوقه ما مازال ما فتحوهاش 100% بداو بالعقل يدخلوا طيارات و الالمان تفتحت ما بين الدنمارك mais la Suède والو. صباح جيت داخل bon انا en tant que Danois دخلت mais les étrangers ما يخليوهمش يسقسيوهم راكم رايحين اذا كان رايح يحكم طياره يوري ال billet parce que contrôle في l'aéroport. Donc عسلامة مروان tonton مروان سلمت لي على السعيد سلمت لي على السعيد OK. Bon, ال train يجي يحبس في l'aéroport من تحت on est obligé de sortir ها نجوزو la PAF كاين دايرين كاريطات و les barrières وكذا. Contrôle des passeports. Les Suédois يسقسيوهم يقولوا لهم راكم داخلين. هذا le port تاع كوبنهاغ, le port صغير mouvementé في الليل الغاشي, y a une ambiance يعني مليحه فهمت, surtout كي تكون سخانه et ben de temps en temps كي يلعبوا les Suédois ولا surtout les Suédois يجيو بزاف هنا بالعلامات كدا يرونوها هنايا. Bon, ما يتضاربوش وما يتعانقوا كدايا. C'est pas ça, c'est un ancre تاع كوبنهاغ. Et le port واسمه en danois, c'est Nyhavn. Nyhavn. Ny, ça veut dire nouveau, le havn هو le port. Nyhavn. Ouais. Voilà. راك تشوف. La preuve, l'attraction مازال ما بداتش. Ils sont en train de discuter باش يفتحوا l'attraction. Hein? هذه هنايا les bateaux اللي يدوروا في يديروا la croisière, canal tour كما يقولوا en danois, يدوروا على كوبنهاغ شغل امستردام. اللي راح لامستردام يعرف. Hop. Eh ben tiens, voilà, ça c'est l'ancien port, c'est le fameux port تاع Copenhague, hein. Il s'appelle Nyhavn, il est reconnu partout. كيما معروفة Christiania par exemple, elle est juste à côté. اللي جا لهنا يعرف Christiania. كمال الزور. يا خويا اسمع اسمع اسمعين خويا خوك هنا ساكن 40 سنة ها. Tu n'as jamais essayé de demander visa وتجي تزورنا ها؟ هادي ماشي normal, c'est pas normal. 40 ans حنيفي هنا معايا ها عبد الرزاق جاي il a profité, bon, في l'hiver, mais malheureusement, mais انت لازم تجي تزورنا لازم. Qu'est-ce que c'est ça? Qui ne tente rien, il n'a rien. C'est beau والله غير c'est beau. نقول لك حاجه كوبنهاغ شابه شوف فيها la tranquillité كيما والله كيما رحت لامستردام كيف كيف. D'ailleurs, c'est des Hollandais اللي بناو هاد les ports ولا شوف الناس كيف قاعده, c'est pas pour les gêner ولا, mais ils sont tranquilles, voilà, كل واحد حاكم روحه. Ça commence, tu vois, كانت مغلوقه en principe راهي معمره هنا الغاشي en principe راهي لك هاد الطريق ما تلقاهاش فارغه. وزيد من الفوق هنا au bout في ال port لتحت avant 99, je veux dire 99 18 وحبط لتحت, on avait des bateaux à fusils اللي راهم معانا ويشفى, on avait des bateaux يسقوا لهم aéroglisseurs ها يحبطوك la Suède 45 minutes. من نهار بناو le pont وال tunnel نحاوهم, donc les Suédois ولاو ما يجوش بزاف كيما من قبل. من قبل le samedi, vendredi, le port هذا il est plein des Suédois يعني à minuit, 1h du matin يحكموا les bateaux يطلعوا, parfois يراطيو les bateaux نجيو حنا بالطاكسيات نديوهم. Généralement سقسيهم لا عندهم دراهم parce que tellement يشربوا يخلصوا كاع دراهمهم ومن بعد كي توصلك la Suède تصبح مع حاصل. Alors il vaut mieux. Ça c'est reconnu partout. Ça, bon, c'est un bar, restaurant, tu vois. C'est juste, le bâtiment, il est vieux, voilà. انا كي راني نوريكم هذا عمري ما دخلت ليهم ولا قعدت ولا c'est pas mon genre, mais c'est bien. يعني كاين marocain عنده هنايا un restaurant luxe مانيش عارف exact, mais وراوه في un programme télévisé, voilà. هادو هما les Vikings, voilà. شوف c'est des bateaux هنايا تاعهم هنا يدخلوهم. C'est le même style مع امستردام كيف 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 كيف. C'est vrai, en 1988, c'était des bateaux qui relient entre Copenhague et Malmö. Voilà. Voilà, c'est vrai. صح. انت داير راك رحت فيه داير. انا كنت abonné تما نروح على جال ال solde وكذا. كنت نروح انا وحسن الله يرحمه باللوصيف. كنا tout le temps تما. Bon voilà, tu vois, le bateau, il est tellement, il est beau. انا. خونا خلاصي، على السلامة، على السلامة خويا حبيبنا. واش راك حبيبي؟ أنا في كوبنهاغ، أنا في الدنمارك، مانيش في المالمو ها. أنا نوري للناس الجماعة يشوفوا شوية، يبدلوا، voilà، يبدلوا ها. خير من les discussions تاع الكورونا، parfois توجع الراس. Mais oui, c'est beau, c'est beau. خونا خلاصي، un de ces jours جيت تزورنا هاد les coins كاع، نجيبك ليهم ان شاء الله. C'est pas loin, c'est juste centre-ville تاع كوبنهاغ. Oui. D'ailleurs الدعوه ميته en fait. شوف، كاين يوم غالقين mais الفوقا مفتحين ها. En principe في ال week-end كاين، surtout كي طل السمش، ça va être vraiment chaud هنايا. في الليل الغاشي هنا بزاف، في الليل الغاشي مع العشيه بال week-end. Mais c'est un coin هنايا معروف، ماشي يعني حاجه، رجال الدنمارك يعرفوه. نوري لك هنايا في ال bâtiment يسكن ال premier ministre تاعنا. De temps en temps تلقاه يدور لهاتيك. دوك عندنا مراه، de temps en temps حاشاكم يدور بال caniche تاعو يدور، هيا تلقاه يدور ماشي. انا en face هذيك في هذا ال bâtiment هنايا، je pense هنا في هادو هنا يسكن premier ministre, président تاع البلاد. احنا عندنا une reine، ما عندناش. شوف هذا ال bateau داروا فيه، داروا restaurant فيه des soirées هنا، حاب حبسينه. كاين اللي كان فيه théâtre, je me souviens, ça fait longtemps. شوف هذا كيفاش موسي تاع les Vikings. Voilà. Voilà. على السلامة رشيد، رشيد العجاج، على السلامة. واش راك خويا؟ صحة رمضانك، صحة فطورك. Oui, la ville كوبنهاغ, exactement. صح. شوف les bateaux تاعهم، c'est vieux. Voilà. Voilà. Eh ben, ça fait longtemps ما مشيتش ودرت شوية هنايا، tellement je travaille et je rentre chez moi, surtout في الليل, alors j'ai pas le temps pour faire la promenade. اليوم j'ai profité. Si je fais ça, j'aurais pu avoir un ami ولا une compagnie معايا. وحدي ما نكره. Et هنا تشوف le port يجوز منا ها. Ouais, et les gens avec le vélo, voilà, et les enfants من اللور. Et je vais traverser la route pour faire montrer de l'autre côté. مرحبا خونا سعيد قرود، مرحبا. Voilà. الاعتقادات تاعهم آه. كل واحد واش راهو يعلق هنا، الرمانات ها اكثر من الفيلم تاع البارح. Enfin ماشي الفيلم، c'est caméra cachée. شوف الرمان، اللي غلقوا له الرمان هنا يقعد في الدنمارك. جاب لي ربي غلقوا لي الرمان هنا، انا راني حصلت. دوك وين راح نصيبها في وسط هاد الرمانات؟ Donc اللي يديروا له رمان هنا يكريفي هنا بالك ولا هاي لك. Bon, هذا c'est un pont mobile, immobile, je m'excuse. يطلع de temps en temps كي يجوزوا هاد les bateaux العاليين، يطلع، نحبسوا بالطوموبيلات. هي au fond ما كانش le pont هذاك اللي راهو يريلي de l'autre côté تاع كريستيانا، اللي تروح كريستيانا. اللي يعرف كريستيانا او على بالو شنو. كانوا يحبسوا les bateaux اللي يروحوا la Suède. Donc داروه جديد ولات une vie de l'autre côté, alors que c'était vraiment mort. Quand on prend ce chemin là من هذه الجهه هذه، la reine تسكن هي au fond تما، ال château تاعها وكذا. ماش فيها، c'est un peu بعيد. فكرني بالطونوبيل، mais شويه تعبان، ما مشغول شويه، ما نروحش لتما. Mais يعني شوف شوف دعوة كيفاش هنا موسيا. C'est beau, c'est très très beau. Voilà، خصنا تشوفوا نزومي الا قدرت باش تشوفوا bien. Voilà، هذاك un pont خدموه جديد، ça fait واحد 2 ans ولا une année et demie. ولا يريلي de l'autre côté, c'est bien. Sinon, on va faire le détour باش ندوزو de l'autre côté. Voilà, Attends. شفت الرمانات اللي دايرينهم هنايا؟ Imagine هادو كاع تركزوا عليهم الزقات les cadenas, ouais, les cadenas. Voilà. هايدا c'est beau. هايدا راك تشوف خونا رشيد شحال من واحد داروا له cadenas ويظهر لي ال cadenas تاعي راهي تكون هنايا, c'est pour ça ريحت هنا شحال من العام. اللي غلقوا عليه هنا من يتحرك. راك تشوف زياد، راك تشوف الكادنات كيفاه ها بلا حساب ها. Tu t'imagines, peut-être ال cadenas تاعي راهي هنايا دار هذيك دارت هذيك كاش Danoise ولا من الاولين هذوك. ها شوف ها. نقصروا برك هذا ما كان نضحكوا. J'espère les Algériens ما برداوش l'humour. هذا هو le plus important, parce que parfois تضحك يجي واحد من اللور مسكين الله غالب ما يعرفش يضحك ولا l'humour يزعف ولا يبدا نقصر برك. ما عندي حتى une croyance vers هاد les choses ما والو. هذا, eh ben, هذا c'est un bateau en même temps théâtre, voilà. دايرين théâtre فيه une petite scène هنايا. Voilà, شوف une petite scène. هاي les costumes تاع لتحت. انا نشفى كان théâtre, donc maintenant peut-être راهو يبيعوا الحوايج ولا مانيش عارف. Je me souviens كان un théâtre يجيو الناس. خونا رشيد, c'est vrai واش راك تهضر, pas de regret, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. يرحم والديك خونا نور الدين, avec plaisir. ولا درتها وانا فرحان يعني نقصت من وقتي وقلت tiens, voilà. والله العظيم غير نحوس بكم. يعطيك الصحة وصحة فطورك وعيد ان شاء الله مبارك ان شاء الله يلحق بالخير. شكون مدان؟ خونا محمد على السلامة. C'est pas Montréal, mais c'est Copenhague, c'est pas Montréal. على بالي مونريال حاجة, c'est autre chose, mais ça va مليحة يعني. Voilà, c'est un vieux bateau. ما باليش هذا يراماسي les ordures ou bien. Tiens, voilà. واش راح نقول لك خونا رشيد العجاج؟ تقول لي cher. شفت واحد اللي تنضرب الضربه الاولى يحس لها ومن بعد تولي الضرب الضرب خلاص تموت اللحم. Donc انا درك ما نحش, normal ولات عندي عادي تخلص بقرا بنتها عادي. زمان صح كنا نحسوا وكذا, mais دوك دخلنا في كما يقولوا انسجمنا. سلام خونا محمد مدان، على السلامه الحاج، على السلامه. ماناش نسمعوا عليك والو، راك غبت. على السلامه الحاج، على السلامه محمد خويا، مرحبا. فهمت. غالية، هي غالية، البلاد غالية يعني غالية, mais والله غير أنا اسمها دوك رحلت la Suède عندي عام ونص. La Suède moins cher, يعني moins cher par rapport الدراهم تاع la Suède طايحين الانسان يقدر يتمتع ولا يشري حاجات ولا يقضي ولا يخلص كراه رخيص, mais كوبنهاغ غاليه صح. واش راك تهضر لي يعني؟ بصح ماشي على حسب الخلاص تاعنا على حسب ما يعني c'est cher, voilà, c'est les hôtels غاليين, les restaurants normal يعني ماشي حاجه كبيره. تخلص بيتزا مثلا 10 euros ولا شي حاجه, mais غاليه يعني غاليه. Dans l'ensemble, c'est pas quelque chose impossible ولا شي حاجه يعني من يعني الواحد ما يقدرش يجي ليها ولا لا لا. انا جيت ب 200 دولار والله العظيم ما نحكي لك. À l'époque كان يمدوا منا شادلي. صباح الانسان هذا الرزق تاع الله هو يمد وينحي. Voilà. راك تشوف كيفاش الناس ما على بالك les Danois sont connus comme des marins. Oui, pas loin, pas loin. C'est juste 34 km من centre-ville, centre-ville تاع Malmö. Il y a un métro يطلعنا l'aéroport, l'aéroport يجي ال train يديك ولا تروح la gare centrale تحكم ال train. Et comme بالكورونا هذه وكذا كاين مره في الساعه ال train, ce qui fait ماشي كيما الايام الاخرين chaque un quart d'heure كاين train, c'est pas. وزيد كاين le pont اللي عنده طوموبيل يترافيرسي بالطوموبيل وكذا. Bon, le pont est payable, bien sûr, 50 euros. هاملك الحنوشه ما جايزين احنا نعرفوهم احنا غير بالعقل يعسوا بزاف هنا les civils بزاف هنا بلاد sécurisée بكل صدق يعني بلاد اللي vraiment sécurisée. À 3 du matin, 4 du matin تشوف مراه ماشيه في الطريق vraiment احنا في النهار والراجل يخاف حق يعني الواحد يهدر الصح وبالك يعني الواحد يبدا يقرا في la propagande على المسلمين ولا والله والو والله لا والله ما كان حتى حاجه يعني الحمد لله كان شويه ضغط في 2001 هكذاك ما نقدروش نروحوا نقضيو في les centres commerciaux كذا الانسان عنده رهبه انا وين نخدم مع الناس يطلعوا معايا يسقسيوني منين كنت وكذا c'est comme انا اللي درت هذيك الحاجه. Mais maintenant, c'est fini, non. هما déjà اصلا عاقلين فهمت كيفاه l'origine تاعهم peace كيما يقولوا يعني تاع c'est des pacifiques, voilà. هذا c'est un musée Charlottenborg, voilà. وهنا en principe كاين les bateaux يدوروا على comme les touristes ما كانش والكورونا هذه محبسينهم, mais sinon y a une foule هنا تاع الغاشي les Américains وكذا. او في الصيف والله غير تنخلع والله العظيم غير تنخلع الغاشي. Déjà Copenhague touristique يجيو les bateaux croisière comme partout في le monde يحبسوا يجوزوا هنا une nuit, deux nuits ويروحوا donc البلاد معمره وزيد الناس تجي منه ومنه touristique كيما la Hollande كيما كيف كيف كيما فرنسا مثلا la Tour Eiffel. شوف هم قاعدين في القاعه s'en foutent ما على بالهمش حتى بواحد ولا يضحك عليهم واحد ولا هم قاعدين يا براكني لو كان جيت معايا هنا 85 زقات عليك راك ما تعرفني لا RCK ni l'USMA ni والو les عناصر كوبنهاك مزيان ما كنت حنا جينا نسيي وحصلنا والله حصلنا. On était jeunes عندك, on était jeunes, on avait à l'époque 25 ans, 24 ans. على العقل بنادم يا ربي les responsables على كرشو برك هذا ما كان. ايه les Vikings هما des Vikings صح هما les Norvégiens, les Suédois, c'est des Vikings, voilà, les Allemands, les Hollandais, voilà, c'est les blancs. Avec le théâtre royal, hein, tu vois les gens, comment ils ont leur vélo et ils ont des enfants à l'intérieur et ils roulent, voilà. هذه l'ambassade تاع فرنسا كيما قلت لكم قبيلات هذه طريق تطلع قباله تخرج في la Petite Sirène اللي يعرفها la Petite Sirène هذيك المراه اللي فوق الحجره على شط البحر كي تاخذ directement منها تخرج جهه ولا ال château تاع la reine. هذه هنايا c'est la place royale نعاود كان ما سمعونيش ولا الناس هاي بدات تصيف سخانه اليوم il faisait اليوم c'est 14 degrés, ça va par rapport. Voilà. J'espère راني بدلت لكم شويه l'atmosphère فهمت très important. اذا قلقت كاش ناس يا خويا انا ما قصدتش نطلب منكم السماح bien sûr. Hvor siger du, hvor faldt du ned henne? Faldt du ned fra cykel? Hein, à Paris, une agence de voyage qui fait un voyage organisé. Oui, كاين كاين. Je pense كاين partout. احنا هنايا وتحب تروح فرنسا touriste كاين. صح. اهلا بالعطوية، السلامة اخونا رضوان. السلامة ناس بالطيوة. السلامة اخونا رضوان. اني زدت عاود رشيد دباح له البارحتين، قلت له يسلم عليك une deuxième fois. قال لي زاد هو قال لي بعث له سلام اخونا بالعطوي رشيد دباح. والله مسكين زقالي وهو تليفون لي وهضر لي على الجنازه تاع برناوي وقلت له زاد هو قال لي يسلم عليه بزاف بزاف. قلت له والله زاد عاود لي منين بان صح. فوزي فوزي يا خويا فوزي tellement عاش هنايا الدانوا ولا حفظوا يا صاحبي. C'est pas une langue facile, surtout حنا les francophones. Ça, c'est une placette royale, voilà, le théâtre royal. وهايدا راه le port هنا. هايدا عندكم une idée, un séjour في ان شاء الله واحد يجي يحوس هنا ولا je serai à sa disposition, aucun problème, y a pas de problème. انا يقول لي برك ندي maladie ونقعد معاه, y a aucun problème. نحب خاوتي، انا نفرح بالناس. بلا مزيه خونا رضوان، بلا مزيه، بلا مزيه. Oui. شوف كوبنهاغ الدنمارك شابه ونظيفه وكانوا les travaux هنايا ما عنديش نحكي لك parce que داروا ال bouche métro. يا خويا la Suède الله اكبر، تعرف تمشي jamais مشيت في une ville والريحه تاع les fleurs الياس هذاك. انا المراه تاعي تعرف الاسماء تاع les plantes puisque بليده، ناس بليده كاع عندهم في ديارهم كاع les plantes. يا خويا jamais شفت بلاد هكذاك تمشي والريحه الريحه في beau, ça sent beau, ça sent beau. تعرف نقول انا واش تحب إيه النظام هذا يا واش تحب النظام هذا يجي خدمة طويلة ماشي هكذا برك بلسان ولا خدمة. C'est une culture, éducation طالعة من الساس. هذا l'hôtel d'Angleterre ماشي طالعة برك هكذا جاية برك هضرة ولا خدمة وكاين حاجات اللي انت تقوم بهم وكاين حاجات اللي l'État هي اللي t'investit فيهم. Civisme هذايا ماشي هكذا برك، فهمت خونا رشيد؟ كاين حاجات اللي انا نقدر نقوم بهم عندي الدور تاعي وكاين وين الدوله الدور تاعها تجبد الدراهم و t'investit تفتح. هادو كي عندهم un théâtre هنايا وخلي les théâtres اللي معمرين عادوا يرميو في دراهمهم باش تقف la société. ويا ربي في وسطهم temps en temps يخرج bandit، يخرجوا les narcomanes هادو اللي يبيعوا la drogue. وما بالك انت كي ما تحبش تجبد من جيبك، انت ما تحبش تمد وتحب تستنى la génération تجي فيها الخير. Non. انا نمشي في مالمو مثلا خونا رشيد، نمشي في مالمو نلقى la bibliothèque. Bon خذ على حسب ثقافتهم ودينهم وكذا parce que مرات نهضر يقول لك مثلا انا شفت des écoles la musique تم ينطق لي واحد من هيه كاني انا راني لا. هما ثقافتهم ودينهم على حسب عقلهم هذاك هو باش يتكالما ويكون الناس ملاح وينظف وكذا. ما عندهم des écoles de musique، عندهم bibliothèque هكذا معمره، الناس كاع قابضين violon رايحين، كاع قابضين كتابات ماشيين، وحنا مساكن les jeunes علاه est-ce que صابوا هاد الشيء وما راحوش؟ ما كانش يا ربي terrain football تلقاه يجي واحد مولا دراع يغلق عليه ويديه لنا كيما داو لنا ال tir في القبه. واش تحسب؟ احنا تعلمنا football في القدرون في ال parking تاع السناك تاع القبه وفي les annonceurs في الباطيمات وكذايا. لو كان كانوا عندنا les moyens كيما هما مانيش عارف la force تاعنا وين كانت تروح. Donc sujet عريض وكل واحد يحب يتهرب من المسؤوليه. عندي le rôle تاعي envers mes enfants ولا التربيه ودا, mais كاين حاجات تكملها l'institution, les institutions هما يكملوهم. La crèche ماشي انا اللي نديرها, ماذا بيا نديرها. La crèche باش تربي الولد على même système. اذا حبينا نكونوا des Algériens, واحد واحد, un Algérien, pas des Algériens différentes de mentalité, faut créer une philosophie كاع les crèches. Oui, يعني معاك خونا الاخر. هادو عندهم ثقافتهم, كل بلاد عندها les philosophes تاعها, كل بلاد عندهم هانس كريستيانسن اندرسون, عندهم مبازين على تربيته وكاع يتشابهوا. La crèche اللي هنايا كيما اللي في وهران وكيما partout. حنايا ما عندناش, كل واحد يغيط بغطاه. مره كان sujet تاع تعلم وليدك الفرنسي ما الفرنسي واحد, لان كل واحد عنده المزمار تاعو يضرب à sa façon. واحد يعلم وليدو مثلا, انا مانيش contre ولا تاع واحد يعلمو هاك, واحد يعلم له ثقافه واحده اخرى تاع السعوديه, واحد يعلم له ثقافه تاع القور, واحد او ثقافه الجزائري ما كانش, ما لموهاش في un philosophe algérien. عندنا المفكرين تاعنا ويخرجوا تربيه وحده اللي نقدروا نبنيو بها الجزائر وننظفوها ونشوفوها هكذا. شوف كي تشوف هكذا تغير, mais هما مبازين, عندهم فلسفه واحده. كل بلاد عندها فلسفه تاعهم كافرام السلمى, هذه شغلهم. ولكن يعني oui, التربيه bien sûr, التربيه خونا رشيد, هذه هي la base, هذه هي la base. والتربيه ما تجيش هكذايا, كاين الناس اللي يفكروا يعرفوا يخرجوا كتاب على هذه, ماشي انا خدمتي ولا bon ما كانش دخله مناني. اذا كنت داخل باش كش ما نقضي هنايا, bon ما كان والو, نطلع l'autre côté. هاي مغلوقه الباب, je sais pas على جال كورونا peut-être. مفتوحه. Oui, ندخل منها. نظن je pense بلي راكو تنزهتوا معايا ها في هاد la ville تاع كوبنهاغ.